الله يديكم الف الف عافية اصدقائي. طبعا هذه مبادرة مي باسم اخونا عمر، الله يجعله يا رب في ميزان حسناته. عمر من السعودية. طبعا بسم الله يا جماعة، وبدنا نولع الدنيا. هذا الريقي، هذا وارد. الله بالريق. هات يا عم، خلاص خلاص. هات يا محمد. خلاص ولا يا عم. مش هيك، واحد واحد بديكوا يا عم. بلاش. بلاش. جاعد الناس صارت تشرب مية ببلاش. بس يا غزال، بس يا غزال، ايش في؟ خدوا نمسك شوي. قطع الله الف خير.